حياتي، حياتي زبطي نومتك شوي، عم بتشنخري حياتي، عم بتشنخري، زبطي نومتك. طالع صوت شخير كتير قوي، ما عم بقدر نام. يه يا معلم، استاذ حبوب، يا استاذ، يا معلم، يا حبوب، يا اخ، الو، شو هذا؟ شو هذا؟ شو هذا؟ مين هذا؟ شو بعدك عم تعمل هون؟ هيدا مين هذا؟ سهيت. صاحبي حياتي. سهيت عيني انا مش. طيب بس طوشنا بشخيره يعني، ليه بتشنخر هالقد؟ ايه؟ ليش عم بتشخر هالقد؟ عندي لحمية. طب روح زبطها. كل مرة بقول بدي زبطها. عم طوشنا، فكرت هي عم تشخر بالاول. ليش بتصاحبيهم كلهم انت بشخروا هيك؟ ما عم بفهم. شايف حياتي، sorry بعتذر. حط شي عليك، ما تطلع هيك، ما تطلع هيك بالهوا، حط شي عليك. في ساعة برا. مزبوط، معك حق. روح زبطها دغري هيدي. هيدي ايه بدها عملية صار. عم طوشنا ولو. Baby، baby. نعم. خلصنا، يلا بدنا ننام.